بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. هنتكلم مع بعض النهارده عن النواة ال 32 بت والنواة ال 64 بت وايه الفرق ما بينهم. وانا بنزل نسخة الويندوز هختار 32 بت او 64 بت بناء على ايه؟ ده اللي هنقدر نعرفه مع بعض النهارده ان شاء الله. قبل ما نتكلم على ال 32 بت وال 64 بت، اول حاجه لازم نعرفها ايه هو البروسيسور. البروسيسور هو وحده المعالجه المركزيه، وهو مترجم الاوامر، عامل بالظبط كده زي مخ الانسان، ويوجد بيه مخزن. المخزن ده بخزن فيه الاوامر قبل تنفيذها. انا دلوقتي هفتح مثلا ملف للطباعه، هفتح فريموير، هفتح فوتوشوب، كل الكلام ده ليه مخزن بتخزن فيه امر ورا امر او معلومه تلو الاخرى، وبتخزن على مراحل. والمخزن ده بتقاس الساعه بتاعته بالبت، ومن هنا ظهرت النواه ال 32 بت والنواه ال 64 بت. ودي بترجع للبدايه من البروسيسور، اذا كان هو بيدعم 32 بت ولا بيدعم 64 بت. هنتكلم دلوقتي عن الفرق بين النواه ال 32 بت والنواه ال 64 بت. الاتنين وظيفتهم نقل البيانات، فكل ما زاد عدد البت كل ما زادت سرعه المعالجه. بمعنى دلوقتي ان احنا لو عندنا شارع عايزين ننضفه، جبنا 32 شاب ينظفوه هياخدوا مثلا نص ساعة. لو جبنا 64 شاب هياخدوا تقريبا ربع ساعة. وده بالظبط الفرق بين النواة ال 32 بت والنواة ال 64 بت. وهنا هنعرف معلومة مهمة قوي، ان كل ما زاد عدد البت كل ما زادت معالجة البروسيسور وسرعة البروسيسور، وكل ما زاد عدد البت في البروسيسور بيخلي الكمبيوتر يقبل رامات اعلى واكبر في الحجم. والنواة ال 64 بت دي اتصممت للبرامج الكبيرة زي برنامج الفوتوشوب او الاوتوكاد او غيرهم من البرامج الكبيرة. النواة ال 32 بت ما بتدعمش اكتر من 4 جيجا من الرامات، بمعنى ان انا دلوقتي لو نزلت نسخة ويندوز 32 بت على رامات 8 جيجا هيدعم لي وهيقرا لي 4 جيجا فقط من الرامات. طب الاربعه التانيين مش هيقدر يشوفهم. طب انا دلوقتي نزلت نسخه 64 بت على رامات 8 جيجا، هيقرا لي ال 8 جيجا كاملين جدا وهيدعمهم وهيقراهم لي عادي جدا، لان ال 64 بت بيقرا وبيدعم 4 جيجا فما فوق. في سؤال دلوقتي مهم جدا، هو انا هقدر اعرف البروسيسور بتاعي بيدعم 32 بت ولا 64 بت منين؟ ده هنشرحه مع بعض دلوقتي عن طريق البي سي. ومن خلال الكمبيوتر هنقدر نعرف اذا كان البروسيسور بيدعم ال 32 بت ولا ال 64 بت. هندخل على الموقع ده وهنحمل الاداة من داونلود. هي بالفعل متحملة عندي اهي، هنضغط كليكتين عليها. هنا بيقول لي ان البروسيسور بتاعك بيدعم ال 64 بت. لو كان بيدعم ال 32 بت كان هيلغي ال 64 ويبقى مكاننا ال 32 بت. انت عندك هتبقى حاجة من الاتنين، يا 32 يا 64. دي من خلالها، من خلال الابلكيشن ده، من خلال المربع ده هتقدر تعرف اذا كان البروسيسور 32 ولا 64. وبعد ما عرفنا دلوقتي مع بعض ازاي اعرف البروسيسور بتاعي بيدعم 32 بت ولا 64 بت، هقول لحضراتكم دلوقتي على مهمه كويسه جدا، ان دلوقتي اغلبيه البرامج والالعاب ما بتدعمش ال 64 بت لانها بتحتاج سرعه في نقل ومعالجه البيانات. عشان كده في ناس كتيره بيجي تفتح مثلا الفوتوشوب او تفتح الاوتوكاد او تيجي تفتح لعبه كبيره ما تشتغلش معاه. هقول لحضرتك دلوقتي تعرف منين ليه هي مش شغاله. اول حاجه هتخش على ماي كمبيوتر، كليك يمين بروبرتيز، في المربع الاحمر ده مش عليه الوقت ده حضرتك هتقدر تعرف ليه النسخه مش شغاله معاك، لان النسخه ما بتدعمش ال 64 بت والنسخه حضرتك 32 بت فبتشتغل معاك نهائي. نقطة مهمة وأخيرة، تعريفات النسخة ال 32 بت لا تتوافق مع تعريفات النسخة ال 64 بت. تعريفات النسخة ال 32 بت لها تعريفاتها، وتعريفات النسخة ال 64 بت لها تعريفاتها. وبكده انتهى درس النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو أول مرة تشوف الفيديو وتشوف القناة يا ريت تعمل سبسكرايب. أشوفكم على خير بإذن الله. السلام عليكم.